مشكلتنا أننا لا نفهم القرآن، والمشكلة الأعظم من هذه أننا لا نريد أن نفهم. كوني لا أفهم القرآن الكريم أسباب، لكن كوني لا أريد أن أفهم هذه مصيبة، هذه مصيبة. الآن كل شيء متوفر، المساجد كلها فيها كتب تفسير، كل المساجد فيها كتب تفسير. يمر الواحد فينا على الآية ولا يدرك معناها ويتجاوزها، يقرأ السورة يقول ماذا قرأت؟ ما معنى هذه الآية؟ والله ما أدري. طيب ليش ما شفت كتاب تفسير؟ والآن الأجهزة هذه التلفونات حط تفسير الآية يطلع لك مباشرة. لكن لا نريد أن نفهم، لا نريد أن نقضي أوقاتا مع فهم القرآن الكريم. نقرأ ولا نفهم، نقرأ ولا نفهم. تجاوز، تعدى. فليرجع كل واحد منكم اليوم إلى بيته، وليجلس مع أهله أو مع أقاربه أو في ديوانه مع أصدقائه، وليسأل سؤالا واحدا. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اسأل ما معنى الله الصمد، اسأل. وهذه السورة يقرأها كل المسلمين، بل لعل الإنسان يقرأه في كل صلاة. اسأل ما معنى الله الصمد. لم يكلف كثير من الناس نفسه في أن يتعرف على معنى هذه الكلمة فقط. اذهب جرب. كلنا نقرأ إذا صلينا الوتر سورة الأعلى فجعله غثاء أحوى. اذهب واسأل أهلك أصدقائك جيرانك، اسألهم ما معنى فجعله غثاء أحوى، مع أن المسألة لا تحتاج كتاب تفسير. غثاء أحوى كذا، الصمد كذا، انتهى الأمر. لكن لا يكلف الواحد نفسه حتى يعرف معاني ما يقرأ. فنقرأ كثيرا ولا نفقه شيئا من كتاب الله تبارك وتعالى إلا اليسير، إلا من وفقه الله سبحانه وتعالى. صلى الله يجعلنا وإياكم منهم. فالشاهد أن الإنسان يحتاج إلى أن يتدبر القرآن الكريم، إلى أن يعيش مع القرآن الكريم، إلى أن يدرك معاني القرآن الكريم حتى يجد المتعة. بعد ذلك تجد المتعة، تجد الراحة، تجد الطمأنينة، تجد الحب لأن تقرأ وتقرأ وتقرأ وتقرأ، لأن تجد المتعة. يفتح الله عليك من المعاني والفهم والإدراك والعيش مع القرآن. هذا لا تجده إلا إذا تدبرت، ولن تتدبر إلا إذا فهمت كتاب الله تبارك وتعالى.